السلام عليكم. راكم تشوفوا الخير اللي رانا فيه، يعني الحمد لله. حنا ما جينا نخرجوا من الجامع لاه النو صبت، بصح راك تشوف البلاصة هذه من عندها قداه نعام ما تصب النو شوية، راك تشوف نغرقوا الناس ما تلقاش منين تفوت. J'espère المسؤولين يديروا حل البلاصة هذه، parce que راهو عيب في 2021 مازلنا زوج قطرات تاع نو، راك تشوف الطرق كامل مقفولين. والمطراي مليحة و les avoirs هذو المغالب راهي الدولة خدمت ما خدمتش، mais المغالب دوكا قضية مع رئيس البلدية هو اللي يشوف حاليا، دوكا هو يشوف لازم يعطي نظره، لازم يخرج، موش يخلي الناس هكذا. ها هذا وين تراوني، انا كنت نمشي وما تراوني بالطاكسي، ما تخلي انا في الطاكسي.